بسم الله، صباح سعيد جميل على كل المشاهدين في كل مكان، وسنة هجرية جديدة سعيدة على كل المتابعين في كل مكان. العام الهجري 1441، قل الذي ملأ التشاؤم قلبه ومضى يضيق حولنا الآفاق، سر السعادة حسن ظنك بالذي خلق الحياة وقسم الأرزاق. إن شاء الله سنة سعيدة عليكم، فيها كل الرزق الطيب والحلال، سنة مليانة بالخير على شعبنا الجميل، وآمنة ومستقرة على سوداننا الحبيب. وكمان بداية شهر سعيد عليكم، 1 سبتمبر، شهر جديد أكيد هيكون فيه إنجازات عديدة وأحلام ورؤى وأفكار عديدة تتحقق بإذن الله تعالى في هذا الشهر وهذا العام الجميل. أحمد، كل سنة وأنت طيب. كل سنة وأنت طيب. سنة سعيدة عليك. اللهم أمين. إن شاء الله على كل من يشاهدنا داخل وخارج السودان على امتداد بث قناة الشروق الفضائية. عام هجري سعيد، نتمناه عام مليء بالإنجازات للأمة الإسلامية والعربية، نتمناه عام ينتشر فيه السلام والأمن والرخاء والتنمية في كل البلدان العربية والاستقرار للسودان. تمنياتنا أيضا في هذا العام أن يتقبل الله كل الذين فقدناهم من أهلنا من أحبابنا داخل السودان وخارجه، ونتمنى أيضا في هذا العام أن تستمر رحلتنا نحو السلام والاستقرار والتنمية بخطى ثابتة بعد ثورة مجيدة شهد عليها العالم أجمع. تمنياتنا أيضا وتحايانا لكل أهلنا في ثغرنا الحبيب بورسودان، نتمنى أن يعم الأمن والاستقرار والتعايش السلمي بورسودان وكل ربوع السودان المختلفة، ونحن في بدايات هذا العام الهجري الجديد وذكريات أو أحداث كثيرة جدا وإشارات وإضاءات في هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، حنتطرق لجزء فقط منها خلال هذه الحلقة. نعم، والعام الهجري الجديد هو عام غير مجرى التاريخ بشكل عام ومجرى الأمة الإسلامية بشكل خاص، وأصبح هو رمز لكثير من المناسبات الإسلامية المختلفة. هنتحدث بصورة أوسع عن العام الهجري، وهنتحدث عن هجرة الرسول صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة وفضائله على المسلمين وآثاره الإيجابية المختلفة. خلونا نبدأ مشوارنا بمدح الرسول صلى الله عليه وسلم ونرجع نتواصل. عرفوناها شوق على الخضراء، شارب بناها والكعبة والمروة. عرفوناها شوق على الخضراء، شارب بناها والكعبة والمروة. عرفوناها الشوق على الخضراء، شارب بناها والكعبة والمروة. عرفوناها يا خالق الأفلاك، رافع سماها وداخل الأرض أخرى. مرعاها ماها والكعبة والمروة. عرفوناها أملى الصدور بالنور، واحمي حماها طهر قلوبنا وصينا، وزيل عماها والكعبة والمروة. عرفوناها الصدور بالنور، واحمي حماها طهر قلوبنا وصينا، وذي العماها والكعبة والمروة. عرفوناها شوق على الخضراء، شارب بناها والكعبة والمروة. عرفوناها اهدي النفوس للدين، مولاي عساها تسلك سبيل الخير، ويهون غزاها والكعبة. عرفوناها أجسادنا بالأنوار، تجعل كساها وحش القلوب إيمان، صبح المساها والكعبة والمروة. عرفوناها شرع الخضراء، شارب بناها والكعبة والمروة. عرفوناها على شافع الأمة، طه الهداها ونالت به
والمروة
المروة عرفوناها الشرع للخضراء الجهر مناها القهوة والمروة